سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم البنات جيتكم فيديو جديد نهضروا فيه على كرتونة رمضان. بما انه ما بقاش رمضان، بقى له اقل من 4 شهور، ان شاء الله نلحقوه لا فاقدين ولا مفقودين يا رب. ان شاء الله نلحقوه بالصحة والهنا ونصوموا بالصحة والهنا. البنات، اليوم جينا نهضروا فيه كما قلت لكم على كرتونة رمضان. كاين البنات اللي راهم مؤيدين فكرة كرتونة رمضان وكاين اللي ما همش مؤيدين. احنا نحترموا جميع الناس. البنات، انا بالنسبة ليا حنحكي لكم تجربتي مع كرتونة رمضان. انا العام اللي فات البنات كانت عندي ظروف ما قدرتش نديرها، اما العام اللي من قبل درتها والحمد لله يا ربي، كيما نقولوا نقصت عليا بالبزاف. شوفوا البنات، تحبي كاين كرتونة رمضان اللي حبي يستفاد منها، تخرجي منها شوية صدقه، ديري عرضات. كيما نقولوا رمضان يحب الواحد يكون فيه مستراح، تحبي تاكلي مليح، تحبي تعرضي عجوزتك، تعرضي داركم، تحبي تخرجي للناس صدقه، تحبي تكوني متوفرة، surtout لاصحاب الدخل المحدود. دوك اللي عنده ربي يكمل له ويزيد له، اما اللي اصحاب الدخل المحدود والشهريه لازم هكذا الواحد يتحايل منه من باش يقدر يلحق. اليوم نهضروا عليها كيفاه الوحدة تقدر دير كارطون رمضان. كاين اللي درك كاين فئتين، كاين اللي تقدري تنقصي كيما نقولوا كل خطره تنقصي مبلغ هكذا، تنحي 100 200 وتشريها رمضان، وكاينه اللي كيما نقولوا مصروف الشهري نتاعها كيما ندير انا، كي يعود عندي مصروف شهري كل خطره نقص منه شوي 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 ونخبيه نخبيه حتى نلقى روحي كملت، كيما نقولوا كملت هذه كرتونة رمضان. واش راني كاتبه فيها قائمه، ودوك نهضر لكم البنات على القائمة اللي راني دايرتها في كرتونة رمضان. كرتونة رمضان البنات تنقسم ثلاث حوايج: عندنا المواد الاساسيه، مواد التنظيف، ودوزان الكاطو، وعندنا الكماليات. عندنا بالنسبة للمواد الاساسية، كيما انايا دوك عائلتي صغيره، كل وحده تكتب على حساب العائلة نتاعها وشحال ت consommer في رمضان. كيما انايا 5 اطرات زيت بالزياده، كيما نقولوا تشري 5 اطرات، تحبي كيما نقولوا في رمضان ديري شوية قريوش، ديري ما على قلب اللوز، حب هكذا القليان فيه بزاف، كيما نقولوا تستاهل كي الزيت. عندنا ثاني 5 كيلو سكر. 5 كيلو سكر، تحبي طيبي العسيله في الدار، ديري معسلات، ديري هذا وتلقاي السكر نتاعك. جاي العيد، تحبي ديري مقروط، هادو الحوايج. المهم انا 5 كيلو سكر كتبت، 2 علب طماطم اللي يديروا الشوربة الحريره، عندنا 2 علب قهوه، واحدة شوربة vermicelle، شوربة فريك، كيما حنا نديرو هنا شوربة فريك في المنطقة نتاعنا، تشري شوربة فريك كيلو ولا هكذا وتخبيها رمضان، تنقصي على روحك. عندنا ثاني تخبي pâte لحظه، surtout ساعات كيما حنا ساعات تلقاي الحليب ما تلقايش، تخبي pâte لحظه، تحبي ديري flan، تحبي ديري ما على تحليات، المهم تكون عندك pâte لحظه. الملح، حمص، خميره الخبز، كاين اللي يعجنوا مطلوع، يديروا مملحات، يديروا تلقاي. عندنا ثاني تحبي كل خطره تروحي هكذا تصرفي شري زوج ولا ثلاثة flan يكونوا متنوعين هكذا، تلحق رمضان تلقاي روحك تهنيتي من ال flan، عندك quantité تاع ال flan اللي تعقبي بها رمضان لا عشنا. وشري خطره شيكولا، خطره كراميل، خطره فراوله، خطره vanille هكذا. وشري هذيك كراميل، شري flan caramel تاع رابحه، منها تلقاي هذوك les sachets تاع الكراميل تستعمليهم وهكذا تكوني اقتصدتي. تحبي تشري الروز ثاني، كيما تحبي ديري macédoine، ديري سلطة تاع روز، ديري هكذا. ولي حاكم عليهم دوزان اللحم الحلو. بالنسبة لدوزان اللحم الحلو عندنا زبيب، كيما حنا نديرو مسفوف، على الاقل لازم واحد يشري كيلو ولا هكذا زبيب ديري به مسفوف. اللي حاكم عليه اللحم الحلو لازم مشماش، البرقوق، هادو تشري quantité quantité تخبيهم، ما عنده ما يصرى لهم. وكي يلحق رمضان بالصحة والهنا تلقاي روحك متهنيه من هادو الحوايج. هذيك المبلغ اللي دايرته تاع هادو تاع المواد الاساسية وهادو الحوايج تلقاي روحك زدتيه في حاجة واحدة اخرى. كيما نقولوا ثاني لاتاي. عندنا دوك نروحوا لدوزان حلويات العيد ولا دوزان الكاطو. عندنا كيما نقولوا المارغرين ثاني تحتاجيها déjà كي تعودي طيبي في رمضان، تحتاجيها في كاطو، تشري 3 بايط ولا هكذا مارغرين 500 500 تحطيهم على جنب. تشري نشا، تشري شوكولا بالحليب، تشري شوكولا بيضاء، خميره la levure، تشري سمن، واحدة باطا تاع سمن، تشري شونتي، كيما نقولوا تحبي ديري تحليات dessert، تشري باطا شونتي وتخبيها في الكرتونه تاعك تاع رمضان. يجي رمضان متهنيه من ذو الحوايج. تحبي تروحي من بعد ديري دوزان الكاطو، تشري غير الكماليات باش تحبي ديري هكذا كاطو بالطبع وتجي حاجة مليحة، ولا ما تخميش من بعد فيه، surtout مع الغلا اللي رانا فيه. خرجتي هكذا زعما ولقيتي les caissettes عجبوك، شري les caissettes. الكاوكاو ولا لقيتي كيما نقولوا الكاوكاو ب prix مليح، شريه ولوحيه في ال congélateur، ما عنده ما يصرالو. سكر glacé. إيه هذه هي البنات، هكذا تلقاي روحك كي يلحق العيد هادو الحوايج هذه كيما نقولوا هادو الدراهم تلقاي روحك صرفتي غير المصروف الرقيق. اما بالنسبة كيما انا ال fromage râpé والديول وهذا البنات نخليهم دائما نهار كيما نقولوا للشهر، قادرة كيما دوك رمضان يجي في فيفري، انا la fin تاع جونفي نشريهم، وهذيك الشهرية تاع فيفري هذاك المصروف اللي دايرته لهذو الحوايج نزيدو البنات للحم، ولا نزيدو ما على باليش الكسوة العيد. واللي راهي شاطرة وفحله راهي نقصت على روحها كسوه العيد.